السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب بكم من جديد على قناتكم كليك نت ريفيوز. واليوم إن شاء الله أحببت أن أشارك معكم تجربة مايكروفون زوم H1. صراحة مايكروفون بمميزات جد احترافية إلى حد ما، يمتاز بالعديد من المميزات التي تجعله من بين الميكروفونات متوسطة الثمن، لكن مميزات جد احترافية. إذا أردتم التعرف على المزيد من مميزات هذا الميكروفون أدعوكم إلى متابعة هذه المراجعة. بالنسبة لمميزات هذا الميكروفون، شكله جميل ويسهل التحكم به في اليد، وزنه خفيف يصل تقريبا إلى أقل من 60 جرام. مايك مستقل يمكنك التسجيل به بدون ربطه مع الحاسوب، ويسجل مباشرة على الميموري كارد. يمكن ربطه مع ميكروفون خارجي، ويحتوي على سماعة داخلية لمراجعة التسجيلات مباشرة من الميكروفون دون الحاجة لربطه مع الحاسوب. يتوفر على مدخل سماعة خارجية لمراجعة الصوت أثناء التسجيل أو سماع الصوت الملتقط أثناء التسجيل. يحتوي على شاشة LCD صغيرة تساعدك على معرفة مستوى الصوت ومجموعة من المعطيات الأخرى. مدخل USB 2 وذلك لربطه مع الحاسوب. يتوفر على خاصية Auto Level، وهي خاصية التفعيل الأوتوماتيكي لحساسية الصوت، أي عندما يكون الصوت مرتفعا جدا أو ضعيف يقوم الميكروفون بضبط حساسية التقاط الصوت لكي يتم التقاط الصوت بجودة مثالية. يتميز بخاصية تحديد مسافة التسجيل Input Level، أي يمكنك تضييق هذه المسافة لاستهداف شخص واحد أو توسيع هذه المسافة، وذلك لاستقطاب الأصوات البعيدة. يمكنك التسجيل بصيغتين، وهي MP3 والWAV.